بنك بيروت دعمنا بهاي الخطوة لنشوف طريق النجاح أكثر وبوضوح أكثر. Bootcamp كان experience عن جد كثير حلوة لكل لإلي شخصيا، لأنه أول شيء قدرت أتعرف على حالي وعرفت أنا مين وشو الأشياء اللي بقدر ركز عليها على حياتي واشتغل عليها. بعدين قدرت اتعرف على ناس كثير فادوني بال experience تبعهم وقدرت اتعلم منهم، plus انه ال activities اللي عم بيعملوا لنا اياهم وال subject اللي عم ندور عليهم كثير بيفيدونا بال professional life تبعنا. فمشان هيك انا كثير مبسوطة وفخوره انه انا قدرت اتسجل بهيدا ال bootcamp. بدي اشكر بنك بيروت واميديست. Thank you.